يا أبتي مارشر بالألحنون، إليك ألتجئ، ثقتي بمعونتك تملأ قلبي، بقوة شفاعتك عند الله أنتظر النعمة التي أطلبها، فأظهر لي هذه المرة أيضا مقدرتك ورأفتك. يا مارشربل، يا جنينة الفضائل، تضرع لأجلي. يا إلهي، يا من منحت مارشربل نعمة التشبه بك في جميع الفضائل، امنحني أنا أيضا بمعونته أن أنمو بالفضائل المسيحية. ارحمني، ارأف بي لأمدحك إلى الأبد. آمين. أبانا الذي في السماوات، يتقدس اسمك، ليأتي ملكوتك، لتكن مشيئتك كما في السماء كذلك على الأرض. أعطنا خبزنا كفافنا اليوم، واغفر لنا خطايانا كما نحن أيضا نغفر لمن أخطأ إلينا، ولا تدخلنا في التجارب لكن نجنا من الشرير. آمين. السلام عليك يا مريم، يا ممتلئة نعمة، الرب معك، بارك أنت في النساء ومبارك ثمرة بطنك يسوع. يا مريم القديسة، يا والدة الله، صلي لأجلنا نحن الخطأ الآن وفي ساعة موتنا. آمين. المجد الآب والابن والروح القدس، كما كان في البدء والآن وعلى الدوام وإلى دهر الداهرين. آمين. أيها الإله الممجد بقديسيه مجدا لا نهاية له، يا من استهويت قلب الأب شربل فاعتنق الحياة النسكية ومنحته النعمة والقدرة على التجرد عن العالم بالفضائل الرهبانية، العفة والطاعة والفقر، نسألك أن تمنحنا نعمة أن نحبك ونخدمك كما أحبك هو وخدمك. أيها الإله القدير، يا من أذعت قوة شفاعة القديس شربل بعجائب ونعم شتى، امنحنا بشفاعته النعمة التي نلتمسها. آمين.